للدرجة ما تفهموش في الكورة يا ابو قلب، والله شيء يعمل العار. هاكم حشمتونا، فضحتونا. علاش يعيط لمحمد امين بن حميده؟ اول حاجة ال capitaine تاع اقوى équipe في تونس اللي هي الترجي الرياضي التونسي، مش على خاطر جمعيتي. ثاني حاجه، في ال saison هذه، الصيف اللي فات، لعب كاس العالم للاندية مع الترجي الرياضي التونسي، والسنة وصل نصف نهائي دوري افريقيا مع الترجي الرياضي التونسي، وقريب الترجي كانت هي اللي باش تربح البطوله، وصل ال finale ال coupe مع الترجي نتاع تونس. اش تحبوا اكثر من هكا performance نتاع ملاعب؟ الدرجة حسد وبغض وكره في الترجي الرياضي التونسي، للدرجة معقدتكم الترجي هذه الكل. يقولوا علاش محمد امين بن حميده باش يشارك مع تونس في ال coupe du monde؟ على خاطر ما يحبوش الترجي تاخذ المنحة تاع كاس العالم. والله تضحكوني وتسخفوني. تستنى في الجامعة باش تعطيها المنحة؟ الحمد لله رانا شبعانين، ماناش نستناو في الجامعة تاع تونس باش تعطينا المنحة، ما حشتناش بها، خذوها.